ولا قلت غيرت رايي ما عاد بدي. طلعي على منظرك، انا بدي اروح اشتري من محل ثاني. بدي اشتري من عندك يا فقيرة، طلعي على لبسك. ليك محمد شوي بحكي معك، تمام؟ باي. لبسها وسخ ومنظرها وسخ، انا بدي اشتري منها؟ الله يسامحك، ما عم تشتري مني لاني فقيرة؟ منظرها بيقرف. انا شو لبسي؟ لبسي احلى لبس. الله كريم، الله بيرزقني. شو انك قلبك قاسي، تفكر انه هال5 دراهم رح تغنيها؟ لا حول ولا قوة الا بالله. عم يتمسح على لبسها، ليش شو لبسها؟ انا رح ساعدها للبنت. السلام عليكم. اهلين عمو. لا تبكي يا حبيبي، لا تبكي. والله يا عمو ما حدا عم بيشتري من عندي لانه فقيرة، مع انه الصمونة عم بجيبه من احسن فرن. حبيبي لا تبكي، انا بدي اقدم لك هالهدية البسيطة. ما بصير تفتحي الكيس لتصلي على البيت مشان ما حدا يسرق اللي جوات الكيس، تمام؟ بتروح على البيت تفتحيه وبتفرجيها للماما او للبابا، خلي يفتحوا فيهم مشروع صغير. عمو شو في بالكيس؟ لا بتعطيني هذا الكيس. عمو فيهم كم ليرة، إذا أبوكي عايش الله يطول بعمره عطيه إياهم، هو بيعرف يتصرف فيهم، تمام يا عمو؟ ولا عاد تبكي، أنت بتستاهلي هالمصاري. عمو هذا اللي عن جد عم تحكي؟ إيه عن جد يا عمو، ما عم يشوفك عم تبكي أبدا، أنت بنت ما شاء الله ملتزمة، ربي يحفظك ويقويكي، خليكي هيك، لا تردي على حدا، امسحي هالدم على عيونك يا حبيبي. الله يرزقك يا عمو ويجبر بخاطرك يا عمو. الله يسلمك حبيبي، الله يسلمك. يلا امسكي هدول خبيهم ودغري تركضي على البيت مشان ما حدا ياخذهم منك، okay حبيبي؟ وخليكي عم تلبسي هذا اللبس الحلو ولا تردي على حدا ابدا. شو؟ ما رد على حدا ابدا. وبرافو عليك، واتركي هالخبزات لي، انا راح اوزعها. يلا روحي يا عمو، ركض. الله يتقبل منك يا بنت. بنت خدي خدي هدول، صحة وهنا. الله يرزقك عمو. لن يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. يا الله، مثقال ذرة، لأن الكبرياء ردائي والعظمة إزاري، فمن نازعني فيهما ألقيته في ناري ثم لا أبالي. سبحان الله، تواضع، ومن تواضع لله رفعه.